احنا قدام المعرض، وصلنا خلاص، معنا التيكت، هندخل. تعالوا معانا. دخلنا دلوقتي المعرض. طبعا هنا احدث موديلات العربيات الموجوده. في هنا بافيونات كتيره جدا، في رقم 5 من 1 لحد 5. كل بافيون موجوده فيهم بتعرض حاجه للطبخ، حاجه للاكسسوار، حاجه الخاصه بالمنزل والكلام من ده. هنا يا جماعه شوفوا منظر المعرض عامل ازاي. دي صاله واحده بس في المعرض هنا. C'est البغلي الجيريان. انا جاني محلوقه لي واسمها تلاليش. خان الخليلي بتاع الهند. يا حاج بوزه نعمل ايه؟ ولا ايه؟ الراجل ده من فيتنام يا جماعه، بستي بيورينا ازاي جابوا الليفه دي. هم عندهم هناك مزارع خاصه بالحاجات دي عشان تبقوا عارفين. بس الراجل ده بيشتروا من عنده الليفه دي زغو ب 10 يورو. وفي اللي هي الصغيره اللي زي كده، زي دي مش جاتوه يا حماده، ده ليفه. Merci, bon courage, merci, au revoir. Sélectionnez votre histoire. C'est le café au cappuccino? C'est le café du Vietnam. Mais on dirait le producteur. On ramène le café vert en France, c'est nous qui fait la torréfaction. هنا في المكان الخاص بالاساس بتاع المنزل، كنبيه والحاجات دي. واو، اتفرجوا يا جدعان، ايه العظمه دي. وكل ماركه وليها الحاجات بتاعتها. في اللي هو الطابل دي صالون والكلام، طابل دومونجي، في اللي هي الكنبيه بتاع الصالون والكلام من ده. الناس اللي حابه تغير بيتها بقى وتغير الستيل بتاع البيت، حاجه فخمه جدا. فيستيفال راس يا فخري، اجري يا حماده. الجمال ده. Applaudissez les forces. برافو. Un grand bravo. Président de l'association de Venir sur scène. On va chercher la présidente s'il vous plaît parce que je vais demander à...